كما سبق أن ذكرت، أعطينا الأولوية للمسألة ديال المعالجة ديال الاقتصاد، المسألة ديال البيئة، ديال التعليم، يعني ديال المدارس إلى آخره. وزدنا فيما يخص la discipline، يعني الانضباط داخل المدارس. بحال دابا دخول المدرسة المقبل ان شاء الله راه خرجناها، راه غادي يكون في 7 سبتمبر، ماشي حتى 15 ولا حتى 20 ولا الى. اذا هذه حنا غاديين فيها. فيما يخص يعني les programmes، يعني البرامج ديال الدراسة بالنسبة للسنة المقبلة ان شاء الله، الدخول المدرسي المقبل، لاول مرة اللغة الاجنبية الاولى غادي نبداو بها من السنة الاولى ابتدائي. يعني غتعاود ترجع للسنة الاولى ابتدائي كيف ربما كيف كانت منذ زمان، تطبيقا للرؤية الاستراتيجيه. ومن بعد حنا غاديين بشوية وغادي نعلن على هذا البرنامج اللي بطبيعة الحال اللي يكون موجود من شهر ولا شهر ونص، وبعد المصادقة عليه طبعا داخل مناقشته داخل الحكومة.